سلام، نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناة بينك ديفاتيزيد dans une nouvelle فيديو. دائما مع سلسلة تلصيق الملابس نلقاو اليوم مع فيديو جديد. اليوم راح نشوف الجسم الكمثري. نقولكم قبل ما تبداو الفيديو ما تنساوش تخليوا لي ام تي لايك هكا باش نعرف اللي تحبوا هذا الجور دو فيديو، وبيان سور باش تشجعوا شويه فيا وندير فيديوهات واحده اخرين. بلا ما نطول عليكم، ليتس جو. الجسم الكمثري ولا المثلث الحجم الكبير كامل يتركز في منطقة الحوض. دونك واش لازمنا نديروه؟ لازم نسيو ماكسيموم نبينو هاد المنطقة العلوية اللي هي الصدر مع الكتاف، ونسيو كيفاش ما نبينوش هاد المنطقة تاع الحوض. الحاجة الاولى اللي راح نهضروا عليها هي لي كولور. في هاد لا مورفولوجي مليح نلبسوا الالوان اللي تكون بارزه ولا فاضحه ولا ميم دي موتيف، يعني ماشي غير الالوان، اي حاجه زياده اللي تكون في هذه المنطقه حاجه مليحه، كيما قماش زياده ولا كيما هنايا ماشي كيف قماش تاع الكوتي كوش ولا الكوتي دروا. الحاجه اللي مليحه في هذه المورفولوجي سكو تقدروا تلبسوا اي نوع من السلاسل اللي تحبوهم، اونتر الصغار ولا الكبار. سورتو الكبار راح يخرجوا بزاف عليكم، بيسكو هذه المنطقه حابين نجبدوا الغوغار ليها. دونك مليح تلبسوا سناسل اللي يكونوا هكا شغل معمرين. لي كول يولمو لهاد لا مورفولوجي هو لو كول باتو، لو كول كاري، وثانيك لو كول اللي يجي اون فورم كور. قلنا دونك لهاد لا مورفولوجي يولمها بزاف لو كول اون فورم باتو، بلوس يكونوا دي ديتاي سوبليمونتير، بلوس حاجه مليحه باسكو كيما قلنا حبينا نجبدوا لاتونسيون لهاد المنطقه. و فوالا ميم لي كولور كلير والكول كاري كيف هنايا عندنا دي ريور راح يولموا بزاف هاد لا مورفولوجي. سورتو كي تكون عندها حاجه زياده او نيفو دي زيبول ولا او نيفو دي مونش. وهذا اللي قلنا عليه اون فورم كور راح يوالم بزاف هاد لا مورفولوجي، سورتو كي يكون عنده دي موتيف ولا دي كولور فلاشي. كيما في لي هو في لي جوب عندكم بزاف لو شوا اونتر دي كولور دي موتيف ولا كاريمون في لي كوب، مي دو بريفيرونس بيان سور دي كولور اللي يكونوا فونسي. وثانيك حاجه اللي ما لازمش برك تلبسوها هي دي جوب اللي يكونوا بزاف سيغي، اللي يكونوا مضيقين. دونك راح نبداو بهاد لو جور دو جوب اللي يجوا تو دروات من الفوق حتى لتحت، ما جاتش ايفازي، جات ليجيرمون يعني واسعه من التحت، جوست باش بيان سور تقدروا تمشوا، مي سينون elle n'est pas serrée, elle n'est pas près du corps. عندنا هنايا اون جوب اون جين، وعطيت لكم ثانيك ان اوتر موديل دو جوب كي ان بتي بو بلو كلاسيك، سي توجور لا ميم فورم، تبدا من لي هونش حتى لتحت تروح تو دروات. النوع الثاني لي جوب هما لي جوب اون فورم ا، هضرنا بزاف عليها في لي زوتر فيديو، يجوا هكا كوم لا فورم ا من الفوق حتى لتحت، et plus تكون اي حاجه autour de taille، il y a une ceinture, il y a des motifs, c'est encore mieux خاطش هاد الجهه تجي سيري وما حبيناش نخبوها. toujours avec les jupes en forme A. هنايا برك سي notre longueur، الاولين سي دي الجوب لونغ وهادية سي جوب ميدي. الدوزيام جور دو جوب اللي عندنا هي هادية اللي تجي قماش فوق قماش، نقولوا لها تانيك اون فورم توليب، ملاح بزاف لهاد لا مورفولوجي. وعندنا تانيك لي جوب اللي يجوا انكور ميو لهاد لا مورفولوجي، هما لي جوب فورم سيرين. هنايا عندنا ان موديل اون جين، وعطيت لكم ثانيك ان اوتر موديل كي ان بتي بو بلو سامبل. فوالا هاد لا جوب تجي مضيقه من الفوق وتجي ايفازي من التحت. نبداو بهاد الجين كي تو دروا يجي سور لو كور من الفوق، ابري يروح تو دروا يجي ني مضيق ني واسع من التحت، يجي جوست هكا قباله. نروحو دوكا لي جين نقولوا لهم بات كات، يجوا من الفوق سيغي ومن التحت شويه لارج. وهاد لا مورفولوجي بلوس يكونوا لارج بلوس حاجه مليحه ليها بيسكو عندنا لي هونش وحبينا نخبيوهم. وعندنا ثانيك ان اوتر جور دو جين كي لو فلير، سي كوم لو بوت كات سوف كو هنايا يجي بيان بلو لارج من التحت، مي ما حطيتهولكمش هنايا. وعندنا enfin un autre genre de jean qui est le straight، وكيفاش يجي هدايا يجي tout droit من les hanches شويه سيري ماشي بزاف، après يجي bien plus large من التحت. alors كيما لي جوب بليس لي كولور يكونوا sombre من التحت ولا كوب تاعهم تجي légèrement évasée من التحت، بلوس مليح لهذا مورفولوجي.
هنايا توجور سراول عطيت لكم دوطخ اكزومبل في لي بونطالون كلاسيك كيما لي جين بديت لكم دي بلو سيري او موان سيري اي بلوس يجيكم بلو لارج من تحت بلوس سي ميو لهاد لا مورفولوجي. كيما قلت لكم دو بريفيرونس تلبسوا حاجه اللي تكون سومبر من تحت مي سا فو با دير بلي ما تقدروش تلبسوا دي كولور اللي يكونوا كلير سورتو كي يكونوا دي بونطالون لارج. في لي روب راح يولمو بزاف لهاد لا مورفولوجي لي روب اون فورم ا. هنايا سي اون روب تري تري سامبل عطيت لكم برك ان اكزومبل جمعنا اونتر لا جوب كي اون فورم ا مع لو هو كي اون فورم كاري. توجور في لي روب اون فورم ا مي هنايا عندنا اون روب اللي تجي لا سانتور تاعها جوست تحت الصدر وتروح قباله لتحت تو دروات. والحاجه اللي تميز هاد لا روب سي كو بينا لو تور دو تاي وثانيك عندها دي بتي بلي تو اون هو باش نبينو هاد المنطقه العلويه. و troisième genre de robe هما هادوما اللي نقولوا لهم روب اون فورم بورتفوي. عندنا هاديه توت اون نوار وعندنا ثانيك هاديه كيما الاولى سي اون روب بورتفوي برك عندها دي بتي موتيف جايه في الفير. وعندنا ثانيك لو جور دو روب اللي نقولوا لهم توليب. هنايا عطيت لكم ان اكزومبل دو روب اون فورم توليب ميدي وعندنا هنايا توجور افيك لا ميم فورم مي جايه جوست بلو لونغ. الحزام اللي مليح بزاف لهاد لا مورفولوجي دونك بلوس يكون عندكم حاجه اوتور دو تاي كما قلت لكم بلوس راح يوالم بزاف لهاد لا مورفولوجي. واخيرا عندنا هاد لو جور دو روب اللي نقولوا لهم فورم سيرين كيما لي جوب اللي هضرت عليهم قبيله. جوست هنايا عندنا اون روب توجور في لي ميم موديل سيرين برك هنايا عطيت لكم ان اوتر موديل بور لي روب دو سواري ولا بور لي روب دو فيت. ولا حبيباتي هذا ما كان هاد لا فيديو نتمنى بلي عجبتكم والاهم استفدتوا منها ولا عجبتكم ما تنسونيش بامتي لايك كومونتير وابوني على بالكم التشجيعات تاعكم هما اللي يخلوني نتحفز ونزيد ندير لكم فيديوهات واحده اخرين. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي بالبزاف في رواحكم نحبكم والى الملتقى باي.